اهلا بيكم معايا في سيكشن تجميل. معاكم خبيرة التجميل منى رزق، مدرب مهارات الجمال. زي ما شفنا الصورة في اول الفيديو هنتكلم عن الاسترتش مارك او الخطوط البيضاء اللي بتظهر في البطن بعد الحمل او السمنة، ونرجع يبقى في نحافة فبتظهر جدا تشققات في الجلد بتعرف بالاسترتش مارك. النهارده جايبة وصفة مش هقول ان هي سحرية ومش هقول ان هي هتعمل 100% حاجة وهمية واو، لانه طبعا مفيش حاجة زي كده. في الحاجات الطبيعية اقدر اقولك ان هي هتنهي خالص مشكلة الاسترتش مارك، لكن في حاجات بتحسن من الشكل او بنساعد الجلد ان نرجع له شوية من المطاطية. احنا لازم نعرف هي جت منين حكاية الاسترتش مارك. الجلد لما تشد بفعل وجود البيبي او الحمل، او ان كان في سمنه شديده قوي، فالجلد بيتفتح كده كانه بيتشق، فيبتدي تظهر لي الخطوط اللي احنا شفناها في اول الفيديو. طيب انا بحاول كده ان انا اساعد في ترميم الجلد، وان انا اخلي شويه اللون، يعني احيانا بيكون الحل ان اللون يبتدي يتوحد، يعني يبقى في شكله شويه متقارب من بعضه، وده بيبقى شويه بيحسن المظهر وبيخلي البنت او الست بترتاح قوي ان شكل بطنها ما بقاش بالشكل اللي هو بيبقى بنيئها. طبعا اكيد عايزه اقول لك من تجربه حياتيه او من خبره حياتيه ان الاسترتش مارك دي مع الوقت هي نفسها ما بتبقاش واضحه قوي. يعني كلنا زمان في اول الحمل، الناس اللي زي بقالهم فتره طويله طبعا عندهم ولاد، فاول ما انا فاكره وانا صغيره في الاول كانت باينه جدا، كل واحد ما بيكبر بتبتدي ما بتبانش قوي، بس هقول لك بتظهر حاجات تانية بقى. المهم الماسك بتاعنا النهارده او الدهان اللي هنحطه كل يوم بشكل يعني مستمر ومتواصل لفتره طويله لغايه ما انت تحسي ان فعلا بدا الجلد يتحسن، هيبقى عندي كميه من عصير البطاطس، بطاطس مقشره بس ما سلقتهاش ولا اي حاجه، وبعدين ضربتها في الخلاط بقت بالشكل ده اهو. انا عايزه عصير البطاطس ده. البطاطس من الحاجات اللي فيها كالسيوم ومغنيسيوم فيها كميه نشا طبيعيه. النشا عارفين ان هي بترطب الجلد، وبعدين فيها ميزه كمان ان هي هتبقى بتمسك بقيه المكونات، يعني هي كأن احنا عاملين بيز. بصي كل خلطه بنعملها بعد كده نتعلم مع بعض في سيكشن التجميل ان كل خلطه ليها حامل، كل ماسك ليه حامل يعني ايه؟ يعني حاجه هتلم لي المكونات دي كده ببعضها وتدخلها، فتبتدي لما اجي احطها على الجلد هي تساعد ثباتها على الجلد. شايفين انا مجرد ما بحط كده، غير ان ليها فوائد جامده جدا جدا البطاطس في الاسترتش مارك. هعمل معاها ايه كمان؟ هاخد معلقه من عصير البطاطس كبيره اهي، عشان تقضي. طبعا عارفين بتبقى الاسترتش مارك او الخطوط البيضاء دي في مساحات كبيره، فاقدر اخد كده اهو. وبعدين بحط معاها كميه من زيت باراشوت. ليه؟ لان ده زيت جوز هند بس كمان معالج، حاطين له فيتامينات، وحاطين له الحاجات اللي هي فيها اوميجا، وفيها حاجات كويسه جدا بالنسبه ان هي بتنعم الشعر، فليها قدره كمان ان هي تنعم الجلد. طب لو ما فيش من ده اقدر ان انا استخدم ده البديل المصري، شركات المصري معروف شكل العلبه ديت فيها برضو زيت جوز الهند، بقدر احط زيت جوز الهند او اجيب زيت جوز الهند البكر، بس انا حابه كده لان الوصفه مصدرها كان زيت باراشوت، لان هو زي ما قلنا مضاف له حاجات مهمه. بعد كده سالتوني استخدم جل الصبار في ايه اللي هو المصنع. اقدر اخد جل الصبار الطبيعي ده الالوفيرا، او اخد الالوفيرا من المصدر اللي هو الصناعي ده، علشان اللي عندهم وعايزين يعرفوا نعمل بيهم ايه ممكن نعمل وصفه زي دي. باخد معلقه من جل الصبار ده اهو، وبعدين بحطها مع خليط الزيت اهو، وافضل اقلب، والبطاطس، عصير البطاطس. طيب اتفقنا، قلبنا. اعمل ايه؟ نرد مع بعض. هعمل ايه دلوقتي؟ هسيبه مش اقل من ربع ساعه عشان الخليط يبتدي يمتزج ويحصل ليه يعني تجانس لكل مكونات الخلطه بتاعتي دي. بعد كده على الاماكن اللي فيها اهو، بعد كده الاماكن بقى اللي فيها الاسترتش مارك اللي عندك دي بتبتدي تعملي شويه بحده، يعني عايزه تدليك مستمر، مش تدليك بسيط.
ليه؟ انا بحاول ان انا انشط الدوره الدمويه في المنطقه اللي هي فيها الفتحه، فبعمل تدليك قوي كده زي ما انتم شايفين. هتستمتعوا جدا بموضوع وجود عصير البطاطس مع الخلطه دي. وعايزه اقول لك دي مش هقول لك افتكاسه من افتكاساتي، هي من الدراسات بتاعتي الحمد لله. فانا لقيت ان انا لما اضيف جل الصبار او الالوفيرا مع ده، فانا حصلت على حاجات مكونات بتكمل بعضها، ما هياش ضد بعضها، بالعكس. شايفه كده؟ بصي، كل ما بتعملي قوي كده اهو، كل ما بتعملي قوي كده هتبصي تلاقي الجلد لغايه ما تحسي ان انت الكميه اللي حطيتيها بدات تنشف. شفتي انا عايزه وقت قد ايه؟ لان اصلا علاج الستريتش مارك او الفتحات دي اكتره موضوع المساج اللي هو التدليك. انا بدلك اهو، شايفه؟ وكل ما بتدلكي بتحسي كمان حاجه جميله جدا، الجلد بدا يسخن لان الدوره الدمويه اهو مع التدليك. شايفه؟ الله الله، بصي اهو اهو، بفضل اعمل كده، كمان بيفتح الجلد وبينعمه جدا. وزيت جوز الهند بيديله ريحه جميله جدا، خاصه للبنات اللي لسه زي بنتي كده لسه قايمين بالسلامه ولدهم، يقدروا يعملوا الحاجه اللي الماسك ده. حتى لو انت بقالك فتره برضو اعمليه، هنحسن بشكل الجلد بدل ما نسيبه خالص. زي ما عملنا كده بفضل جزء جزء في الجسم لغايه ما احس ان انا الاماكن اللي محتاج اعملها ممكن يكون في منطقه الدراع اللي بيجيله ترهل، فوق عند الكتف كده، المنطقه اللي تحت بقى بتبقي تحسي فيها شويه خطوط وفيها ترهل، اشتغلي عليها بالماسك بتاع النهارده. الماسك مكوناته تاني للمره الاخيره، نقفل السكشن يا جماعه. عصير بطاطس اهي متقشره وعصرتها، بس طبعا لما بنسيب البطاطس لونها بيغمق. بحط عليها الالوفيرا معلقه كبيره، او بحط واحده صبار من ده، وبحط معاها معلقه زيت جوز الهند ده، او زيت جوز الهند اللي موجود عندنا في مصر، ده هينفع وده هينفع. واتفقنا ادي جل الصبار اللي بتسالوني كلكم هنستخدمه في ايه، هنستخدمه في ده. برضو البنات ممكن اعمل دي للبنات العرايس اللي عندهم مشكله في ترهل منطقه يعني في منطقه الفخذ ده، ممكن برضو تستخدميها اهي. منها هتفتح لك قبل ما تبقي فرحك، ومنها كمان بتشد الجلد وبتخليه ريحته حلوه جدا ويبقى ناعم. والوصفه مفيده جدا ان شاء الله، اتمنى تفيدكم. وعايزه كل اللي يجرب وصفه من وصفاتنا في سكشن تجميل يعلق ويقول، علشان نبتدي كلنا نستفيد، وما يبقاش حد بيعمل مجهود والباقي بس بيتفرج وخلاص. التفاعل والمشاركه بيخلي اللي بيدي عايز يدي اكتر. ان شاء الله اللي بقوله يكون افادكم، واشكركم جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.